قواك الله ابو زيدون. قواك الله. اقول لك شنو ميسي ما عزمك على العرس؟ ميسي منهم. ميسي لعب طوبة. لعب طوبة كلبك. ليش ما عزمك؟ شو مالك؟ ما تطلع واجب انت؟ شو ما انطيته، شو ما شجع. هو برشلوني يقول لك وراح يبيعونه. انا لاني برشلوني ولاني مدريدي. كانت شنو؟ انا حنيشي. حنيشي. يقول لك راح يذبحون عجوله بالعرس مالته. اي كمل عجوله وثيران وغنم وخرفان وناقه وبعران وفيل وفياله ونمر شنو يبغى حرام. هو غير عرس ميسي. عرس ميسي. عرس ميسي راح يجيبون كل عبيد، كل ايه يا ربنا، يا ربنا، او ميسي عبدنا، يا ربنا.